اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا واحد العصير ديال الليمون ان شاء الله. هاد الليمون هذا شوفوا اللي ولا فيه هذيك الحموريه، زوين هاد الليمون. المهم هنا عندنا واحد 2 كيلو ديال الليمون قطعته حيدت ليه العظم، وعندي واحد نص كيلو ديال الخيزو سلقته، ما كيتبقاش يتسلق حتى كي يقصى يرطب، زعما كيبقى شي شوية هكا هكا بحال نقولوا سلقه لارو. الماء ديالو غادي نحتفظ به حتى هو نخليه. وعندي شوية ديال ال fraise، انا عندي هذا congelé جبتو داب، الا كان عندكم طري احسن. عندنا جوج كيسان ديال دانون هذا crémé، وعندنا واحد vanille. دابا انا غادي نطحن هاد الليمون مزيان ونصفيه، وبه غادي نطحن الشيء الاخر ان شاء الله. هو شوفوا من بعد ما طحنت الليمون وصفيته هنايا في هاد سميتو، انا غادي ندير دابا دانون. وغندير هذاك ال fraise درت فيه ال vanille. وناخذ شوية ديال الخيزو نديرو معاه، وغادي نبدا نطحن حتى غنسالي كاع الكمية ان شاء الله اللي عندي ديال خيزو. ها هو الشكل ديال العصير ديالنا كيجي تبارك الله ما شاء الله. انا غادي نوريه لكم غنخوي، غادي تشوفوا يعني الكثافة ديالو تبارك الله. صاحبي بسم الله. ما شاء الله كيجي غزال، ماشي هي تكون فيه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم العصير ديال اليوم وتجربوه وتقولوا لي كيفاش جاكم. ومرحبا بكم جميعا في القناة ديال شهيوات نشوته، والى فيديو قادم ان شاء الله، والى اللقاء.